Salam alaikum. اليوم نشوفوا une présentation à la carte Wimos. Donc la carte Wimos, c'est une carte de programmation qui permet de réaliser des petites applications. Donc il est similaire à l'Arduino بحال الأردوينو غير هي أحسن من الأردوينو واحد شوية. غادي نشوفوا لا كومباريزون في من بعد. دونك لا كارت ويموس كنقدروا نديرو بها دي زابليكاسيون بحال جو دو لوميير بحال تريتمون سينيال la lecture des entrées analogiques, la commande des entrées sorties. Donc باش مزيانه c'est un mode بحال un petit automate جامع بزاف ديال لي بلوك و دي موديول فيه دي موديول كوم الموديول واي فاي اللي ما كاينش في لا كارت اردوينو. دونك نقدر ندير بها كلشي، يعني ستا بتي اوتومات كومبلي نقدر ندير بها اي حاجه بالواي فاي. يعني نستعمل الريزو انفورماتيك في لا كوموند نقرا ندير بزاف في الحوايج فيها الاس دي ولا اس سي ال. غنشوفوا هادشي كامل كاع لي بلوك. دونك هاد لا كارت ويموس فريمون رخيصه، حتى في الثمن رخيصه. وهداك الشيء اللي كدير يعني كبير بزاف، يعني بالنسبه للبري ديالها ولي كومبوزون اللي فيها. دونك غنشوفوا بلوك باغ بلوك ديال لا كارت ويموس، وغنشوفوا كيفاش غنبروغراميوها وشنو هو اللوجيسيال اللي غنبروغراميوها به كيفاش غنديرو. وغنشوفوا لي ان اكزامبل. دونك نبداو بلوك باغ بلوك بريزونطاسيون ديال لا كارت ويموس. دونك نبداو بالبلوك اونتري سورتي. دونك البلوك دونتري سورتي فيه 11 الانتري سورتي بارابور لاردوينو كاينين 14. دونك هنا كاينين 11. دونك كنبداو بحال لاردوينو، كنبداو دي 0 دي 1 دي 2 دي 3 دي 4 دي 5 دي 6 دي 7 دي 8 دي 9 دي 11. يعني بحال كي غير هنا الفرق هو كنبداو بالدي ديجيتال. دونك هذا البلوك دونتري سورتي، وكما كنلاحظوا هنا كاينه جي ان دي لا ماس، وهنا الاس سي ال اس دي هو البوس اي دو سي. بغينا نكومونيكيو اي دو سي مع لي زافيشور ال سي دي ولا مع اي حاجه. دونك هنا كاين الار اس 232 تي اكس ار اكس. هنا عاوتاني الاس دي والاس سي ال البوس اي دو سي. هنا كاينين دي زونطري دوبليكي يعني معودين كما كتشوفوا، بحال هنا سات، هنا عاوتاني سات. المشكل اللي كاين هو هذا، يعني كاينين مثلا هاد لا سورتي هادي دوبليكي هنايا نفس ليطا اللي كتكون هنا غتكون هنا. دونك ما يمكنش نبروغراميو هادي وهادي في شكل اخر. دونك خصهم يتبروغراماو اون باراليل. دونك هذا مشكل كاين في ويموس. ابار سا ما كاينش شي مشكل اخر، يعني لا كارت بالنسبه لي سورتي ولا لي زونطري اللي ماشي بزاف نقدروا نستعملوها. شنو اخر كاين عاوتاني في البلوك دونطري سورتي كاين ترانسميسيون ريسبسيون هضرنا عليهم. نمشيو دابا البلوك ديال لاليمونطاسيون. كاين طونسيون دونطري، كاين لا ماس 5 فولت 3 فولت، الريسيت والاي ريفيرونس. دونك البلوك داليمونطاسيون بالنسبه بحال الاردوينو ما تبدلش. كاين تاني نقدروا نديرو ان سوداج من هنا، يعني من هنا حتى نقدروا ناخذوا لاليمونطاسيون والار اس 232. بالنسبه للبلوك انالوجيك هنا كاين ان شونجمون بارابور لاردوينو. مشاو كاع 5 اونطري انالوجيك، بقات غير وحده A2 A1 A2 حتى A5 مشاو. علاش؟ لان هاد الويموس اللي بازي سور الاو اس بي 8266 هذا ستا ميكرو كونترولور بحال الاتميل ميكرو شيب. يعني هادو
c'est un microcontrôleur, le ESP8266 ها هو. دونك هذا ليكيفالون د اتميل اللي قلنا اتميل ولا شي حاجه. دونك هاد الميكرو كنترولور فيه غير اونطري وحده انالوجيك، داكشي علاش خدينا هنايا غير ازيرو، هادو ما كاينينش اناكتيف، لان هاد لا كارت حافظ، يعني حافظوا على نفس لا كارت اردوينو، نفس الشكل نفس الديزاين نفس كلشي، مي هداكشي اللي اناكتيف ما كيديروش حداه والو. دونك بحال هنا بحال هنا. كاين هنا عاوتاني البوش اي دو سي. دونك فهاد الانالوجيك لي زونطري انالوجيك. هنا الموديول ويفي، موديول ويفي. دونك بوغ سي ان نوفو تروك بالنسبه لهاد لا كارت ويموس بارابور على الاردوينو. دونك هاد الموديول ويفي كي بيرمي الكومونيكاسيون بيديريكسيونيل، يعني نقراو ونكتبو. دونك هذا نقدروا فيه ان ويب سيرفر، كنقدروا ندخلوا ليه نبروغراميو لادريس اي بي ديالو وندخلوا ليه من البراوزر، نقراو يعني بلا اتش تي ام ال، يعني نقدروا نقراو نكتبوا هنايا، نديروا بزاف الامور بالويفي. دونك سي اون بون شوز هادي. أه هذا البور داليمونطاسيون، يعني الا حيدنا الكابل بقينا البور داليمونطاسيون باش نبقى الويموس خدام. هذا الميكرو يو اس بي. في الاردوينو كالكاري هنا كاين ميكرو يو اس بي. و وهنا هذا الكونفرتيسور ديال الكوم يو اس بي، لان الويموس والاردوينو كيتبروغرام الكومونيكاسيون كدوز بالكوم، يعني سي ان كوم سو فورم ديال اليو اس بي. سي با اون فري كومونيكاسيون يو اس بي، سي ان كوم. وهذا كيدير لا ترادكسيون، هاد سي اش 340. دونك كاين سوا كيكون هذا سوا كيكون الماكس 232. دونك كاينين دو كونفرتيسور. دونك نشوفو دابا اللوجيسيال كيفاش نبروغراميو الويموس. دونك باش نبروغراميو الويموس ضروري خصنا لا فيرسيون ديال الاردوينو تكون 1.8.9، يعني تكون لا فيرسيون ريسونت، ولا هاد لا فيرسيون 1.8.9 ابارتير ديالها. دونك باش نبروغراميو الويموس، اول حاجه كنمشيو للفيشي، كنديرو بريفيرونس، بعد كيعطينا واحد الطابلو، خصنا نكوبيو هاد اليو ار ال، خصنا نكوبيوه هنايا هادي. خصها تكوبا هاد اليو ار ال خصو يتكوبا هنايا كيما هو. في الاول كيكون واحد اليو ار ال اخر خصو يكون هذا. دونك من بعد كنمشيو لاوتي. فوالا دابا حيت داخل كيبان عندنا هكا، مي الا ما كانش داخل الويموس غيبان شكل اخر. كنمشيو لاوتي تيب دو كارت، كنديرو جيستيونير دو كارت. من بعد كيعطيني بزاف ديال لي شوا، كنمشي نيشان لو اس بي 8266. فوالا اس بي 8266 انا عندي انستاليت. الا ما كانش انستالي كيعطيني ليا خصني انستاليه، كتكون مكتوبه حداه انستالي. انا عندي انستاليت يعني ما انستاليه. فوالا دونك انستالي كنمشي هنا باش كيتانستالا ليا كي تيليشارجا. كنمشي من بعد الاوتي وكندير تيب دو كارت، كنقلب هنايا مع الاردوينو لي كارت اردوينو وكنلقى الويموس. فوالا ويموس دي ان، كاين بزاف، كاين ويموس دي ان ميني، كاين بزاف. دونك انا عندي ويموس دي ان اللي هو ايكيفالون ديال الاردوينو اونو. دونك فوالا كنوريك عليه صافي، كيعطيني هاد لي كاركتيرستيك ديالو اوتوماتيكمون كيتزادو ليا صافي. وكندير البروغرام ديالي عادي بحال الاردوينو. جوست هنايا في لي زونطري سورتي كنزيد دي قبل من النيميرو بين، كنزيد دي. فوالا هادي هي لا ديفيرونس. وبالنسبه للبروغراماسيون ما تبدلاتش. دونك فوالا ان اكزومبل ديال كلينيوتمون. دونك هذا
بالويموس. دونك وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا. المرة الجاية نشوفوا دوطخ زيكزامبل في الويماش. ميرسي.